شاب خطب فتاة هو بيحبها وهي بتحبه، والمفروض ان هما بيرتبوا للزواج، وبعدين بيتقابلوا كتير. ففي المقابلات دي حصل ما بينهم بعض التجاوزات. هل العلاقة دي هتستمر ولا لأ؟ ده السؤال الأول. السؤال التاني، لو اعتبرنا ان التجاوزات دي نوع من انواع السلوك الخاطئ، هل الشاب هو اللي غلطان ولا البنت هي اللي غلطانة؟ دول سؤالين محتاجين نتكلم فيهم سريعا جدا. السؤال الأول، في غالب الظن العلاقة دي لن تستمر. في غالب الظن الشاب هيجي يبدأ بعد شوية وقت يبدأ يتلكك، ويتلكك دي بالمصري معناها انه يعني يتحجج. مش عارف يعني معناها ايه بغير المصري. وهيبدأ ان هو يطلع بره العلاقة دي، هيبدأ يقول انا متضايق من كذا من كذا من كذا. غالبا مش هيصرح بان الحاجة اللي حصلت هي سبب سيبانه، لان ده في ضمنيا اتهام لنفسه، فهو مش هيتهم نفسه، ويعني هيحاول ان هو ما يتهمهاش. فهيمشي الموضوع ان هو يبدأ انه واحدة واحدة يختفي من حياتها بشكل تدريجي لحد ما يختفي تماما. طيب، بس مش ده اللي على طول بيحصل. في بعض الاستثناءات، ان في بعض الرجال وبعض الشباب بيحصل تجاوز قبل الزواج وبيتمم الجواز، صح. ولكن بيجي بعد الجواز يبدأ يبقى مش مرتاح، ويبدأ يبقى مش متضايق، ويبدأ يحس بإن في عدم أمان في العلاقة، واحتمال كبير إنه يرفض إن هم يخلفوا أطفال. ويبدأ برضو اللي كان حصل مع صاحبنا الأولاني أثناء الخطوبة يحصل مع صاحبنا التاني بعد الجواز، ويبدأ يتحجج ويتلكك ويسيب. فعايز اقول ان راس المال الرئيسي للبنت قبل فلوسها وتعليمها وجمالها ومستواها الاجتماعي الاخلاق والسلوك. ده رقم واحد والله، اللي وجوده بيغني عن حاجات كتير، عدم وجوده ما بيتسامحش فيه حتى لو الحاجات التانية كلها موجودة. السؤال التاني، مين اللي غلطان؟ هل الشاب هو اللي غلطان ولا البنت هي اللي غلطانة ولا كلاهما غلطان؟ بميل للإجابة رقم ثلاثة، إن الاتنين غلطانين. طيب بس هو اللي بدأ. بس انتي وافقتي. بس هو ضغط عليا. بس انتي استجبتي. بس هو اللي وحش. بس الحتة الوحشة اللي فيه هي قبلت الحتة الوحشة اللي فيكي. لو كانت من الأول هي قبلت الحتة النقية الصفية الحيية الحشمة اللي فيكي، أقسم بالله كان حبك أكتر، احترمك أكتر، شالك فوق راسه أكتر، وبقى بيحارب بيك الدنيا وبيحارب معاك الدنيا وبيحارب نفسه الأمارة بالسوء عشان يكمل معاكي. فافهمي يا بنت الناس، يا أمي، يا أختي، يا بنتي، يا أمي.